حدودك في التعامل حق، لابد الناس تكون فهمان. مش مجبر تكون مع حد لان ده وضع ناس عايزاه. بتاعتك لو هتتحمل، بتاعتك لو هتتخلى، بتاعتك لو هتتحمل، محدش له قرار غيرك تسيبه ولا هتكمل. فكون الناس ما هيش فاهمة ما هيش حجة، ده عذر ضعيف. مفيش في الدنيا ناس كاملة محدش معفي من التصنيف. يصيرهم يفهموا لما يلاقوا فكرهم ضلمة، يشيلوا بإيدهم العمة، يراعوا العرف والذمة، يحسوا بقيمة الكلمة. يصيرهم يفهموا لما يكون المخ نفسه نظيف. وطبعا كل ده تخاريف، مفيش واحد يبرر لك، مفيش غيرك هيستثنيك. ده غيرك مهما كان معيوب هيفضل شايف العيب فيك وهيعايرك، عشان في الأصل مش طايلك ومش طايقك تكون ناجح وبتعديه. فمن الأولى بلاش تبقى باقي عليه. محدش عمره هم رضاه، ولو غيرك هيفضل لك عشان مصلحته بس معاه. يا ريت تفهم وتستوعب، بلاش تتعب في تفكيرك. محدش باقي ليك غيرك، وغيرك لا مهما سمعت منهم حدودك في التعامل حق، لابد الناس تكون فاهمة.